يلا بابا، تحدي جديد. باوع هذني الخاشوقات، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. لازم تحرك خاشوقة وحدة على مود ينعكس، يصير منا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. خاشوقة وحدة لك حق تتحرك. ايه، شنو صار هسه؟ واحد. شلون واحد؟ اثنين، ثلاثة، أربعة. شلون؟ أنا اللي دا أشوفه اثنين، واحد، ثلاثة، اثنين، اثنين. شنو النكتة السخيفة؟ ما يخلص الوقت. هاي. لا، غلط. دراعي. حاول، ايش بيك؟ حاول. شنو حاول؟ ما يخالف، اكمل التصوير، حاول. دا اقول لك هسه انت خربطتها كلها، هسه انت صار هنا ستة. ضبطين هسه والله، شو شلون؟ اضبطها مثل ما كانن. ايه. مثل ما كانن، هنا كان أربعة، هنا ثلاثة، واثنين، وواحد. ايه، ايش تريد تسوين؟ اريد هسه واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، اريد بالعكس يصير واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هاي تنحط منه. وبعدين؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. شلون؟ هاي واحد، أربعة، أربعة. شلون أنت هيك تسوي؟ هسه غلط، مرة لا غلط. راح أطول هاي الشغلة. إيه، معناتها نشيل هاي نحطها هنا. صار واحد، ثلاثة، ثلاثة. لا بالعكس، انت قلتي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واحد، ها اي صح، صار. شنو؟